إذا جا عبالكم تاكلوا إشي حلو بس صحي، تعالوا معي اليوم بدنا نسوي بارفيه يا شباب. ما في حدا ما بيحب البارفيه. كيف نبلش فيها هاي؟ تاخد لبن، الكل بيحب اللبن، احنا اصلا كل الشرق الاوسط نصه لبن معمول منه. بعدين بتمسك سائل القيقب بتحطه فيه، هذا بيكون سائل جاي من الشجر فطبيعي، واحنا بنحاول نخلي حتى الحلويات تبعنا طبيعية، لانه كل شيء باعتدال بتقدر تاكله. طبعا لانه فيه سائل حلو، ما بدك تاكل كتير، بتحط فيه مشان تعطي نكهة للبن. طبعا شو عم نسوي هون؟ بنقسم موز، يعني ما اظن راح اضطر احكي لك كيف تقسم الموز بهاي الحلقة، نحط لك اياه بفيديو تاني لحاله يوم تاني. المهم نمسك الكاسة بنحط فيها اللبن، بعدين شوية جرانولا، طلعوا على اليمين فوق بتلاقوا الفيديو اللي بفرجيكم كيف تحضروه، برضو هذا كتير زاكي. واخر اشي بنحط توت بري عضوي، هذا اصله من كندا، بتلاحظ الحبة صغيرة بس كتير زاكي ومفيد إلك ولعائلتك. وبتزت اخر اشي كم من موزة، ممكن نحط لكم فيديو كيف تجهز الموزة. طبعا مرتي هون عم تغلب حالها وبتعمله بطبقات كتيرة مشان تقدر تمزمز عليها وبتزيدها فوقيها. تقدر تحط شوية عسل إذا بتحب، بس إحنا هذا صراحة السائل ممتاز من كندا، أصلا اللي علمتنا إياه الشيف ريناتا، فتسلوا عليه. بنخلي كل الأغراض إحنا جاهزين، بأي يوم بدك إياه بتيجي عنا تقدر تطلعه من الثلاجة وتعمله. صحتين يا شباب.